واصل المنتخب الوطني المغربي سلسلة نتائجه الإيجابية بالانتصار على حساب منتخب البنين بهدف نظيف في المباراة الودية التي جمعتهما مساء أمسنا الاثنين بالمركب الرياضي بمدينة فاس استعدادا للاستحقاقات الكروية القادمة، أقربها تصفية كأس العالم 2026 ونهائية كأس الأمم الإفريقية 2025. وأجرى الناخب الوطني وليد الركراكي بعض التغييرات على تشكيلة الأساسية، حيث بدأ اللقاء بمجموعة من الأسماء والتي كان ينتظر منها تقديم الإضافة خلال أطوار المباراة. ودخل رفاق اللاعب آدم ماسين المباراة في جولتها الأولى من أجل تحقيق نتيجة الفوز أمام المنتخب البنيني من خلال عدد من المحاولات من أجل زيارة شباك الفريق الخصم، لكن محاولات الكتيبة المغربية لم تكلل بالنجاح، فيما حاول المنتخب البنيني هو الآخر الوصول إلى شباك الحارس منير المحمدي، لكن دون نتيجة. وفي الوقت التي كانت الجولة الأولى تتجه نحو النهاية، تمكن الأسود الأطلس من افتتاح التهديف عن طريق اللاعب أيوب الكعبي بضربة مقصية رائعة ومحكمة، منهيا بذلك الشوط الأول بتقدم المنتخب الوطني بهدف نظيف. وسارت الجولة الثانية في نفس مسار سابقتها، محاولات من جانب الطرفين لكن دون تغيير في عداد النتيجة، لتبقى الأمور على حالها رغم سيطرة أسود الأطلس على مجريات اللقاء لكن بدون أهداف، لينتهي بذلك اللقاء بفوز صغير وبدون إقناع للعناصر الوطنية بهدف نظيف أمام المنتخب البنيني. مباراة ودية لا بد أن يستخلص منها الناخب الوطني وليد الركراكي واللاعبون العبر قبل انطلاق المنافسات الرسمية القادمة، حيث تعول الجماهير المغربية على الفريق الوطني من أجل السير إلى أبعد نقطة ممكنة خلال الاستحقاقات المقبلة، وخاصة خلال كأس إفريقيا للأمم والتي ستحتضنها بلادنا.